اجواء جميلة بهذا الحضور الجماهيري، ايضا بعد عزف النشيد الوطني المغربي والانتظارات للمقابله الثالثة امام المنتخب الزامبي. عالميا المنتخب الوطني المغربي، هذه التشكيلة ديال المنتخب الزامبي: شيتونغو رقم 1، كامبوي رقم 3، 8 شينياما رقم 9، هنالك فيري رقم 14، سيم ومي. اننا نستمتعوا بالمقابلة ديال اليوم، ونتمنوا ايضا انه التوفيق يكون حليف العناصر الوطنية. هذه تشكيله المنتخب الوطني المغربي: عبد الكريم نبيه حارس المرمى، باقي اللاعبين سفيان بوريط، عميد المنتخب الوطني سفيان المسرار، 11 بلال بقالي، وايضا رقم 14 ادريس رئيس الفني. تشكيله اللي دخل بها المدرب ديال المنتخب الوطني المغربي هشام الدقيق. اسماء الاحتياطيه: بنك الاحتياط انس الدحاني، انس العيان، يوسف جواد، عثمان ادريسي، اسماعيل امازال، سفيان الشعراوي، عثمان بومزو، محمد شريدو، وايضا خالد بوزيد. اكيد يعني شنو الملاحظه؟ لانه كيبان العناصر اللي اساسيين كبلال. اعطيت الانطلاقة ديال المقابلة هذه، محاولة عثمان بومزو. كذلك هذا حل من الحلول الاولى عثمان بومزو. كذلك هذا حل من الحلول الاولى. شوفوا هدف صويبه، بلال البقالي يضع الكره في المرمى معلنا عن ثاني الاهداف. طريق شوفوا هدف صويبه، بلال البقالي يضع الكره في المرمى معلنا عن ثاني الاهداف. طريق هو كينضاف اللاعب الاخرين. هذه محاولة ممتازة، فرصة ديال هدف، هدف ثالث، انهيار زامبي، انهيار زامبي. هو كينضاف اللاعب الاخرين. هذه محاولة ممتازة، فرصة ديال هدف، هدف ثالث، انهيار زامبي، انهيار زامبي. اظن بانه بعد المقابلتين الاولى والثانية الشعراوي هدف رابع. بعد المقابلة الاولى والثانية المنتخب الوطني المغربي، اظن بانه بعد المقابلتين الاولى والثانية الشعراوي هدف رابع. بعد المقابلة الاولى والثانية المنتخب الوطني المغربي فريق كيتوي بيلي، هادو هما الاندية. شعراوي كيسجل الهدف ديالو. هذه هي المغامرة ديال الخطة ديال الحارس الطائر. فاي فريق كيتوي بيلي، هادو هما الاندية. شعراوي كيسجل الهدف ديالو. هذه هي المغامرة ديال الخطة ديال الحارس الطائر. فاي مسرار ينطلق بالكرة ديالو، تمريره اليمنى بلال، هدف جميل، هدف يدرس، هدف يدرس بطريقة وبالاسلوب. ستة الاهداف مقابل لا شيء بين اللاعبين ديال المنتخب الوطني المغربي. اسماعيل مازال، تمريره رائعة، انطلاقة من يوسف جواد، تمريره، تحضير، فرصة، هدف، هدف رائع، هدف رائع، هدف ديال انس العياد من اروع الاهداف. طريقه واسلوب فنان. انس فنان كيرفع كره تقنية lob على الحارس، الحارس كملها بالعين ديالو فقط وكيشوف بان الكره دخلت المرمى. شوف هنا طريقه ممتازة هشام، طريقه العيان اسماعيل ممتاز، اسماعيل مازال تمريره عرضية، فرصة، هدف، هدف ثمين. المنتخب 23. هذه محاولة ممتازة، بلال، بلال كيسجل الهدف رقم 9. الوطني المغربي كيحاول ما امكن انه يلعب الكره ديالو شوية بالخلف. هذه عملية ديال ادريسي، تمريره ديال المسرار، ادريسي، هدف، هدف رقم 10، هدف كيمثل الكره الايطالية. ف صعيبة. نعم، هذه محاولة ممتازة، هذه فرصة، هدف جميل، هدف رائع، هدف رائع. اللاعب الدولي السابق و17 سنة زكريا كويري اللي والهدف، والهدف انس العيان يصوب المنتخب الزامبي تائه لدرجة ولا يسجل على الشباك ديالو. اكيد.